أهلا وسهلا بكم. اليوم عندنا تويوتا هيلكس ديكادي. عندنا اللمبة تاع التشيك تشعل وتطفى، وتنقص تيراج، وفي السكانير يقولنا بابيو، وعنده تاع السرعة ثاني ما يمشيش. وين لقينا الديفو تاعو؟ شوف لقينا له، شوف الخيوط هذوك راهم مواسين مقطعين خلاص. هذا ثاني مقطعين اللي خدمناهم ها وراهم، ومن بعد لقينا ثاني اللي احنا ها وراهم مقطعين، ولا هنا ثاني ها وراهم محرضين. هذا هو الديفو تاعو. تيراج تروح وتشعل اللمبة تاع التشيك، ويقول لك في السكانير يقول لك بابيو، ويخرج لك ثاني واحد ديفو.